الحلقه اللي فاتت هضرنا على لا شامبر كوشي وبالضبط لو ريفيتمون مورال. شفنا الصباغه ديالنا كيفاش خاصها تكون اي لو بابي بان. اليوم غنهضروا على لو فو بلافون. بزاف د الناس كيحيروا ما كيعرفوش اشنو غادي يديروا في لو فو بلافون ديالهم. كاين اللي كيديروا دي كورنيش، دي روزاس، دي فوليوم هابطين طالعين، دي فورم جيومتريك، carrément une couleur. انا كنقول لكم évitez de charger vos faux plafonds. خليكم في un faux plafond qui est simple, lisse, blanc, propre. ملي كيديروا داك لي فوليوم وداك لي كولور في لو فو بلافون ديالو كيسحب له راه تهلا في ديك لا شامبر كوشي ودار اون تري تري بيل ديكوراسيون وغادي يعجبو الحال. بالعكس راها كتضيق داك لا شامبر سورتو فاش كتكون لا شامبر كوشي صغيره كيكونوا اصلا الحيوط مضيقين وكنزيدو نهبطوا داك لو فو بلافون كنبداو نحسوا بديك البيت راها مخنوقه ومضيقه وما عجبنا. خليكم un faux plafond qui est simple. كنقدروا نزيدوا له لو جوان كرونيون باش كيزيد لينا داك لو كوتي شالورو لوكسيو كوكونين في لا شامبر كوشي ديالنا. كنزيدوا دي سبوت ولا كاين الناس اللي كيبغيو يزيدوا اون سسبونسيون اللي تكون خفيفه ولا ان بلافونيي. كاينين الناس اللي كيقول لك انا امبوسيبل ندير هاد لو فو بلافون ليس غادي سامبل. بوغ مو بحال ما درت حتى شي حاجه، بغيت شي حاجه اخرى ما نديرش شارجي ولكن وريني شي حاجه اللي نديرها تكون زوينه ولكن ماشي ليس. كاين ليزار سي ان مو تكنيك اللي كيتسمع بزاف. انا رحت لك صورته هنا باش تعرف سي كوا ليزار. المميزات ديالو انه كيخليك تحس بان راه لو فو بلافون ديالك عالي، الجناب ديالو كيكون هابط، لا بروفوندور ديالو كتكون واحد 20 سنتيمتر 40 سنتيمتر حتى 90 سنتيمتر على حسب كل واحد، على حسب لو شوا ديال لو كليون. والوسط كيف قلت لك كيبقى على العلو ديال لا شامبر كامله. حتى داك ليزار تنقدروا نديروا له لو نيون ديالنا وفي ديك ليزار تنقدروا نزيدوا له لي سبوت. والوسط كاين اللي كيخليه سامبل وكاين اللي كيقول لك ندير اون سسبونسيون. كنكونوا اختارينا لو ستيل ديال لو فو بلافون ديالنا غادي ندوزو لو كاش ريدو. القباس ديالنا كيدير لنا واحد 5 سنتيمتر 10 سنتيمتر غادي لا تهلا فينا. هذا غلط كبير. ضروري ما خاصكم تركزوا مع القباس ديالكم انه ما يدير لكمش قل من 15 سنتيمتر. اون فوا كيدير لنا داك العبار كيدير ليميت لينا باش اننا نديرو ترانغل وحده. كاينين الناس اللي كيبغيو يديروا دو ترانغل ا 3 ترانغل اللي بغاو يديروا ان ستور جابوني. دونك كيكون هذيك البلاصه مضيقه فتكون السكه كتمشي بصعوبه والتوب ديالنا ديال لو ريدو كيبقى يتحك لينا مع لو كاش ريدو كيتقابل لنا لو تيسو. دونك ركزوا على هاد لو ديتاي لا بروفوندور ما تقلش على 15 سنتيمتر. انا بارفوا كنكون خدامه بان ريدو كلاسيك سيستيم ويف كيخصني 25 سنتيمتر ا 30 سنتيمتر باش يلا هذاك لو ويف يلقى فين يدور وباش يمشي السكه ديالو بسلاسه. ثاني حاجه في لو كاش ريدو كاين القباص اللي كيديروا ليميتي حدو قدو الشرجم. هذا غلط كبير لانك تو اوبليجي ان الريدو ديالك فاش تركبيه يكون حدو قدو في الشرجم. دونك ركزوا عليه باش انه لو كاش ريدو يكون من الراس حتى للراس توت لا لارجور دو مور باش حتى ملي ديري لو ريدو ديالك حتى هو يمشي توت لا لارجور دو مور باش يعطينا داك لا شامبر انها راه غادا بالكبرانيه وانها متسعه ومنوضه. ثالث حاجه في لو كاش ريدو انكم تركزوا بالضبط على هاد القضيه في القباص فاش يكون خدام يدير لينا واحد الخشبه قاصحه في الجهه ديال لو كاش ريدو باش ملي كنجيو نركبوا لو سيستيم كيركب على الصح. هو كاين القباص اللي ما كيديرهاش كاع ولا كيدير لك واحد الكونتر بلاكيه اللي هي رقيقه فاش كتجي تركب لو سيستيم ديالك كيهبط كيطيح ولا كيدوز واحد الفتره قصيره وكينزل لك. دونك ركزوا على هاد القضيه ضروري باش انه يدير خشبه قاصحه باش ملي دير لو سيستيم ديالك يلقى فين يشد الثقل ديال لو سيستيم والثقل ديال التوب ديالنا. الحلقه ديالنا سالات. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا سورتو الناس اللي كيبنيو ديورهم دابا ولا كيصايبوا في الدار ديالهم. كنتمنى انها تكون فادتكم هذه الحلقه. ولو فو بلافون اليوم اللي هضرت عليه ماشي غير على ود لا شامبر كوشي، تقدروا تستافدوا منه في كاع لي زيسباس لانه هاد لي نوسيون كاملين اللي قلتهم يقدروا يفيدوكم في جميع لي زيسباس اللي عندكم في الدار. كانت معكم فاطمه زرانيجي ديكوراتريس دانتيريور.